السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسنا الثاني في الوحدة الثالثة Algorithmique et Programmation, c'est structure de contrôle de base. Donc à la fin de cette leçon, on doit être capable de construire un algorithme en utilisant les différentes structures de contrôle. Avant d'entamer les différentes structures de contrôle, je vais vous donner la définition des deux termes, expression et opérateur. Une expression est un ensemble de valeurs reliées par des opérateurs et équivalent à une seule valeur. L'expression هي التعبير هو مجموعة من قيم المترابطة فيما بينها برموز أو عوامل وتكافئ قيمة واحدة. كمثال 4 plus 2 c'est une expression. 5 fois 6 expression. 1 inférieur à 7 expression. Donc n'importe quel ensemble de valeurs reliées par un opérateur donne une expression. L'opérateur est le signe qui relie deux valeurs pour produire un résultat. Donc, on a trois types d'opérateurs, soit les opérateurs numériques, comme le plus, le moins, le fois, etc., l'addition, la soustraction, etc., l'opérateur alphanumérique et les opérateurs booléens ou bien de comparaison inférieure, supérieure, égale, différente, et ainsi de suite. الدرس ديالنا كان بعنوان structure de contrôle de base، بنيات التحكم الأساسية. على العموم كنوجدوا ثلاثة الأنواع. النوع الأول لا structure séquentielle ou bien linéaire. séquentielle تسلسلية، أي جميع أسطر الخوارزمية تدخل في عملية التنفيذ بدون استثناء وبالترتيب اللي كنكونوا كاتبين به الخوارزمية. النوع الثاني لا structure sélective ou conditionnelle، يعني كيكون عندنا ضروري تحقق شرط أو اختيار، حتى كتحقق الشرط عاد كتنفذ ديك التعليمات. إذا كان الشرط غير متحقق ديك الساعة نشوفوا الحالات اللي غادي يكونوا في هذا. النوعية الثالثة لا structure répétitive ou itérative، بمعنى أن répétitive يعني تكرر العمليات أو التعليمات تبقى كتكرر إلى تحقق الشرط. الدرس ديالنا حنا غنشوفو فقط النوع الأول والثاني، بالنسبة للنوع الثالث ما غاديش نشوفوه حاليا. Premier exemple, écrire un algorithme qui calcule et affiche l'inverse d'un nombre réel. هنا غادي نكتبو algorithme اللي غادي تحسب وغادي تافيشي تخرج لنا معكوس عدد حقيقي. دونك نسميو اول حاجه الالغوريثم ديالنا دون لونتيت algorithme inverse. دونك لي فاريابل اللي غادي نديكلاريو خصني ان فاريابل اللي غادي ندخل اللي غادي يكون فيه العدد المدخل من طرف المستعمل، وخصني فاريابل ثاني اللي غادي يافيشي لي الريزولتا اللي غنظهر فيه النتيجه. Donc je vais déclarer deux variables x et y de type réel. Début, on va demander à l'utilisateur donner ou bien d'entrer un nombre. Lire le nombre dans x après le traitement اللي غادي نعملو به اللي غنقومو به هو y reçoit 1 sur x. Écrire y est l'inverse du x. Fin. في هاد الحالة هادي الغوريثم بسيطة كجميع لي زالغوريثم اللي ديجا خدمنا. هاد لو تيب ديال لي زالغوريثم كيتسمى structure séquentielle ou bien linéaire، يعني الطبيعة ديالها أو البنية ديالها تسلسلية، سطر بسطر كتإكزيكوتا tous les lignes، جميع الأسطر seront exécutées dans un ordre
بالترتيب اللي حنا كتبنا به الالغوريثم. نبقاو هذا هو النوعيه الاولى ديال لي ستركتور دو كونترول اللي غادي نشوفو في الدرس ديالنا. نبقاو مع نفس المثال ونشوفو الحيثيات ديالو، باننا طلبنا من المستعمل انه يدخل لنا عدد حقيقي. من بين هاد الاعداد كنوجدو الرقم 0. اذا كتبنا في هاد الحاله هادي، اذا دخل المستعمل 0، دونك 1 sur 0 سي ايرور، سي امبوسيبل. دونك في هاد الحاله هادي خصني ندرس هاد الاحتمال هذا، ان المستعمل يقد يدخل العدد 0. يعني سي اكس اي ديفيرون دو 0 تخالف الصفر، الالغوريثم ديالنا صحيحه 100%. اذا كان سي كيساوي لنا سي اكس تساوي الصفر، يعني عندنا واحد الخطا تما، عندنا واحد المشكل. يعني غادي في الاكزيكيوشن غادي يوقع لنا مشكل. في هذه الحاله هذه مادام عندي هنايا واحد الشرط او واحد الحاله خصنا ندرسوها، كندوزو هنا الستركتور الثانيه او النوعيه الثانيه من البنيات اللي هي الستركتور كونديسيونيل او بيان سيليكتيف. يعني كيكون عندنا الالغوريثم ديالنا فيها شرط او فيها اختيارات. دونك هنايا غادي نغيروا في الالغوريثم فقط. قبل ما نعمل في السطر y reçoit 1 sur x، غادي نتحقق بان المستعمل ما يدخليش العدد صفر. يعني دائما غادي نعمل واحد لا كونديسيون اللي هي si x est différent de 0 alors y reçoit 1 sur x et écrire y est l'inverse de x. fancy. دونك هنا استعملت السانتاكس الغوريثميك ديال si une condition vraie، يعني اذا كان الشرط متحقق alors exécuter le bloc des instructions اللي تابع la condition. fancy. في حالة اذا ما تحقق ليش هذا الشرط، يعني x تساوي صفر، يعني الشرط غير متحقق، الالغوريثم كتسالى كتخرج كتفان، يعني كتعطيني حتى شي ريزولت. سي بيان. هاد النوعيه هادي كتسمى ستركتور سيليكتيف سامبل. يعني عندي واحد الستركتور اللي فيها ان سول شوا عاديه. هنا نقدر نعمل الحاله اللي حنايا كندرسوها، عندي نقدر ندخل الاحتمالين. يعني نكتب في الالغوريثم اذا كان اكس يخالف الصفر افكتي ايغريك، افكتي لا واحد الى اكس. اذا كانت يعني الحاله الثانيه هي ان اكس كتساوي صفر، ما نخليهش يخرج ديريكتومون، وانما افيشي لي واحد الميساج او شي حاجه. يعني هنا كنغير السانتاكس، يعني السانتاكس الثاني والنوعيه الثانيه ديال لي ستركتور سيليكتيف. هنايا غادي تكون ستركتور سيليكتيف اولا سيليكتيف ا دو شوا، بيان سيليكتور باردون ستركتور التيرناتيف. دونك في السانتاكس غادي نعمل سي الكونديسيون اي فري alors غادي اكزيكوتي لو بلوك دانستركسيون واحد. سينو يعني سي لا كونديسيون لم تتحقق غادي اكزيكوتي لو بلوك دانستركسيون نيميرو 2، عاد غادي نخرج. دونك في الالغوريثم ديالنا غادي نغيرو، او فقط قبل ما نعملو فانسي غادي نعمل سينو écrire erreur mat fancy. ça veut dire si la condition ديالنا تحققت اللي هي x تخالف الصفر، y غادي نافيكتيو له 1 sur x، غادي يحسب لنا وغادي افيشي لنا y est l'inverse de x. par exemple غندخلو مثلا 4 في ليغ x، غنطبيو بيان سيزيو في الكلافيي 4 يعني x 4 est différent de 0 alors y غادي reçoit 1 sur 4، غادي يكتب لنا 1 sur 4 est l'inverse de 4. في حالة إذا دخلنا صفر، يعني الكونديسيون ديالنا لم تتحقق، غادي يكتب لنا erreur mat.